انت الشي اللي ناقصني بحياتي. هو مسمح له كل شيء. انت كل شيء بفكر فيه، كل دقة بكون عم فكر فيكي، حتى لو كنت مع غيري. بيكذب، بتصور اني غرقت، ما بقى بدي اسمع، وانغرمت، بيعشق، بدي اياكي. كثير بشع وبقرف اللي عم تقوله. بيخون، فظيعين كيف توقفوا حد بعض بس توصل القصة للخيانة. بس هي نحن هون ما لنا فرصة شنا، نحن هون لندفن امي، يعني حسي فيني شوي. انا ماني حاسة فيك. المشاكل فوقنا وتحتنا، كل المشاكل رح توقع بالحلقة الجاية من يا ريت. شو صاير لك مثل المرة السخيفة؟ يوميا 9:30 المساء حصريا على ال MTV. الله يلعن الفقر شو بيزل.